ارحب ارحب يا ابو محمد. ارحب. ترحب ملايين يا ربيع. في ذمتي انا ابرك ساعات. ارحب جعلني فداك. ارحب يا المتسابق الحقيقي، المتسابق الغير وهمي، المتسابق الغير متصنع، المتسابق الغير مزيف، المتسابق اللي خذا بذراعه. أيوة. طال عمرك والله بس اقولها وانا صادق يا ابو سعود، والله اني اقول خذيتها بذراعك، لا انت في حاجة بهاج، ولا انت في حاجة المقدم فلان الفلاني، ولا انت في حاجة الفزعه الفلانية، نفذت بذراعك يا رفيقي. انت المتسابق الحقيقي اللي خلف الكواليس وامام الكواليس هو نفسه، نفس المتسابق. واطلق حجاجك يا رفيقي. اي والله ذا العيب. مرحبا مليون يا محمد في ذمتي. ارحب تبقى ارحب يا مرحبا. مرحبا المطر. الله يبقيك. انا عاد احبكم يا ابن شهير. عساني والله افداك، ما تحب اللي يحبك جعني والله افدا وجهك. هذا يطي بغيت اجيب عيد فيك. بغيت ادب على مايد حسك. اصلا مايد مع جوا يتابعنا اصلا. الله يجعل ربي يستر عليكم. وياك. الله يستر عليكم ابو محمد. سعود جعني ما خلاص. تامرون توصون. الوعد الديرة ان شاء الله. توكل على الله. الله يجعل ربي يستر عليكم. وياك. بالتوفيق يا حبان.